العفسة كيما نقولوا يا خو، الوالدين هما الصح. ما نكذبش عليك يا خو، انا 5 سنين وانا نسوفري في الحبس وهي تجري موراي بالقفه بالقفه، تسمى 5 سنين، 5 سنين وهي تجري موراي، هي تجري معايا. يا خو، اللي عنده يماه، اللي عنده يماه غير يحافظ عليها، parce que تروح له يماه راح له كلش. اللي عنده يماه غير يحافظ عليها، parce que تروح له يماه راح له كلش. ربي يخليك ليا ان شاء الله يما، وربي يحفظك وربي يخليك ليا ان شاء الله. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. صديق، الوالد الله يرحمها. ربي يرحمك، وان شاء الله نكون ولد صالح لك ان شاء الله ميمتي. ان شاء الله يا رب. وجميع المؤمنين ان شاء الله. اذا كانها كيما نقولوا درك. وان شاء الله les jeunes هادوما برك يعرفوا قيمة الوالدين، هذا ما كان، parce que هما الصح في الدنيا. لو كان جات الوالدة درك حيه؟ لا رجلي، ما نقدرش يا اخي. ربي يحفظ جميع الأمهات وربي يرحم كل أم.